بسم الله الرحمن الرحيم، ازيكم عاملين ايه؟ في الفيديو السابق اتكلمنا عن البابلش سبسكرايب باترن، وهنكمل كلامنا برضو عن البابلش سبسكرايب باترن. زي ما انتم شايفين الكلام هنا بيلخص كل اللي احنا قلناه في الفيديو السابق. اللي احنا بيبقى عندنا بابلشر بيسند مسج لتوبيك معين او ايا كان هتسميه، وعندنا سبسكرايب بيليسن على التوبيك ده، وهيريسيف الكوبي من المسج، وكل سبسكرايبر بيريسيف الكوبي الخاص بيه. وزي ما قلنا هو شغالين ايه بالبوش موديل عكس البوش موديل، بمعنى إيه؟ ان السيرفيس اللي هتعمل امبلمنتيشن او هتقول ان انا بسبورت الببلش سبسكرايب باترن تبقى هي المسؤولة انها تبوش المسج للسبسكرايبرز، عكس البوينت تو بوينت مسج باترنز. تمام تمام. ده طبعا بيبقى مناسب ليك انت امتى؟ لما يكون في سيرفيس، اكتر من سيرفيس مهتمة بايفنت معين، واتكلمنا عن ايه الصعوبات اللي ممكن تواجهنا اثناء الامبلمنتيشن في الببلش اند سبسكرايب باترن، وايه الحاجات اللي المفروض ناخد بالنا منها واحنا بنستخدم الباترن ده، او بنستخدم سوفت وير بيعمل امبلمنتيشن للباترن ده. تمام تمام. نيجي تاني عندنا ايفنت باس باترن. ايفنت باس باترن يعتبر هو بالظبط الببلش سبسكرايب باترن، بس عكس. يعني انت اعتبره هو الببلش سبسكرايب باترن، بس مع شوية تحسينات. بمعنى ايه؟ بمعنى احنا زي ما قلنا احنا كان بيبقى عندنا المسج بتروح على توبيك معين، وبشكل تلقائي المسج دي بيحصل لها برودكاست لكل السبسكرايبرز. انا ممكن يكون عندي مثلا اكتر من سبسكرايبر او تارجت او ايا كان هنسميه ايه، ومثلا ايه، وبتلسن على توبيك معين. انا ممكن بناء على رول معينة أقول والله إن المسج اللي فيها دي كذا تروح للسبسكرايب كذا، المسج اللي فيها دي كذا تروح للسبسكرايب كذا. تمام تمام. هي دي الادفانتج اللي بيبدأ يديها لنا الايفنت باس باترن. تمام تمام. نيجي بقى الايفنت ستريم باترن. الايفنت ستريم باترن وايه فعلا اللي مختلف عنه وعن كل اللي احنا قلناه، وده يعتبر هو الاساس او اساس فكرة زي سوفت وير زي كابكا. تمام تمام. طب تعالى بقى نركاب اللي احنا قلناه قبل كده في حاجة زي المسج كيو عشان تفهم فكرة الايفنت ستريم. وايه اصلا الفرق بين الايفنت ستريم والفرق بين المسج كيو العادي؟ يعني انا مش فاهم يعني ايه الفرق. يعني هنا بنقول عليها ايفنت ستريم وهنا بنقول عليها مسج كيو، مش قادر استوعبها. ومهما تقرا من مقالات وكتب وحوارات وفيديوهات برضه ما بتكونش قادر تمسك الفرق بصورة كبيرة. يعني تعالى افهمك قصدي. لو انت اوريدي من الاشخاص اللي قريت في الموضوع قبل كده، احتمال بنسبة معينة تكون فاهم الكلام اللي انا في النقطة اللي انا اتكلمت فيها من شوية، اللي هو ايوه يا جماعة ايه الفرق بين الايفنت ستريم والكيو العادي؟ ما انا كده كده بيكون عندي كيو اهو. تعالى لون مستخدم نوش. ماشي ماشي. انا عندي كيو اهو، مثلا هنستخدم بوينت تو بوينت كوميونيكيشن. عندي اللي هو الراجل المحترم الطيب، اللي هو مش هنقول عليه بروديوسر. تمام. نستخدم المصطلحات المهمة. الراجل المحترم اللي هو بروديوسر بيببلش مسج في الكيو. ماشي. وعندنا كونسيومر. ماشي. بيحاول يكونسيوم المسج دي. هي ليه ظاهرة بالطريقة دي؟ يا عم مالك. بس عشان وقت الفيديو مش هضيعه. وهنا عندنا الكيو بتاعنا. ايه الفرق بقى؟ يعني ايه الفرق اللي انت بتقوله لي؟ الفرق بين الكيو العادي، انا عندي مسج بتوصل هنا ايا كان المسج، مثلا تعالى
مم. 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 ماشي. ماشي. اكسلر. ماشي. انت عندك هنا مسج اللي هي واحد. ماشي. تعالى باخدها. ده مش واضح، ده مش واضح، ده مش واضح. فيو. ماشي. وعندك دي اتنين. ماشي. وهكذا. انا عندي البروديوسر وعندي الكونسيومر وانا ببروديوس مسج. تمام. والكونسيومر بيكونسيوم المسج دي. ايه الفرق بقى اللي انت جاي تقدمهولي؟ اللي انت جاي تقدمهولي كايفنت زي ما قلنا عندنا في الايفنت ستريم باتر. ماشي. ما انا ممكن هنا استريم داتا عادي. إيه المشكلة؟ يعني ابعت واحد اتنين تلاتة والكونسيومر ده يبدأ يكونسيوم المسجز دي. إيه الجديد؟ صح صح. نظريا، يعني نظريا كده لوجيكال اللي انت بتقوله صح. انا ممكن اعتبر الداتا دي اللي انا بعمل لها انسرشن في كيو عباره عن ستريم اوف داتا، والكونسيومر ده بيحصل لها كونسيوم، بيعمل لها كونسيوم. تمام. تمام. بس الايفنت ستريمينج بيبقى ليه حاجه مختلفه، بيبقى ليه خصائص مختلفه جدا عن الكيو العادي. ايه هي؟ هوضح لك. احنا اتفقنا في الاول ان الكونسيومر اللي بيكونسيوم مسج بتدلت من الكيو. بمعنى ايه؟ انا لو في كونسيومر مثلا عمل جوين جديد مثلا للكيو ده وبقى بيلسن على الكيو ده، هيجي له ايه؟ هيجي له المسج اللي هي الجديدة، مثلا اللي هي المسج 2. حتى لو انا مثلا كنت بعمل امبلمنتيشن اللي هو الببلش سبسكرايبر باترن، وعندي مثلا كان عندي سيرفيس قديمة. سيرفيس قديمة ايه؟ سيرفيس لسه جوين جديدة وعملنا لها توبيك. فالسيرفيس دي مش هتلسن على الحاجات القديمة. السيرفيس دي بالكيو بتاعها هتبدأ تشوف الداتا الجديدة اللي جاية. تمام. تمام. لكن الداتا القديمة هي ما تقدرش توصل ليها. الداتا اللي اوريدي الببلش سبسكرايبر، الببلشر عمل لها ببلش، وفي سبسكرايبر عمل لها كونسيوم. تمام. تمام. دي أول نقطة. تمام. تمام. يعني الكونسيومر بشكل عام أول لما بيجوين على الكيو بيشوف الداتا الحالية، ما يقدرش يشوف داتا قديمة. تمام. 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 نيجي هنا نرجع واحد، نرجع اتنين. طب دي نوضحها ازاي أكتر؟ تصور أنا عندي ده واحد واتنين، كان عندي الكونسيومر ده لسن على واحد اتنين ورا واحد اتنين. الكونسيومر ده قلنا له تعالى شيل لبيلة بالسيرفيس. الكونسيومر ده مثلا بيمثل سيرفيس معين. بيمثل سيرفيس مثلا سيرفيس ايه. تمام. هنا احنا بقى عندنا كونسيومر تاني اسمه سيرفيس بي. وسيرفيس بي هو اللي مفروض بقى بيلسن. معلش سيرفيس ايه ده؟ معلش ظهرتكم بالرسم في الفيديو ده، بس معلش ده كله لتوضيح الفكرة. لو انت مكمل معايا خير وبركة، بس هتفهم معلومة حلوة. معلش اعذروني. فسيرفيس بي اللي هي الكونسيومر الجديد لما يجي هلاقي كيو فاضي.
ليه؟ لان اوريدي في ده الداتا اللي كانت موجوده فيه سيرفيس ايه عمل لها كونسيوم. تمام. فسيرفيس بي عشان يبدا يقرا داتا، فلازم ان البروديوسر يبدا ينسرت داتا جديده. صح؟ متفق معايا انت في الكونسبت المهم ده؟ فنبدا احنا محتاجين منه انه يبدا ينسرت داتا جديده في الكيو، فتبدا تروح للسيرفيس بي. تمام تمام. ده كونسبت مهم جدا جدا. تمام. دي حاجات ما بيدعمهاش الكيو. طب نيجي لنقطة مهمة جدا. طب أنا عندي خلاص، تعالى كده. في في تعالى كده، دي خليها واحد، ودي خليها مثلا اتنين. تلات اتنينات، لا هي اتنين واحدة. تمام تمام. دي خليناها اتنين، ودي خليناها تلاتة. أنا لو عندي كونسيومر اللي هو الكونسيومر بتاع سيرفيس بي، والله بيقول لك إيه، أنا عاوز المسج التانية، أنا عاوز المسج التالتة. الكيو يقول له إيه، أنت جاي تهزر هنا ولا إيه؟ مفيش حاجة اسمها كده. انا اللي هحدد لك ايه المسج اللي انت تقدر تعملها كونسيوم بناء على الكونفيجريشن بتاعتي. ما ينفعش انت ككونسيومر تيجي تقول لي والله انا عاوز المسج رقم واحد، انا عاوز المسج رقم اتنين، انا عاوز المسج رقم تلاتة. مفيش حاجة اسمها كده. انت هتكونسيوم الحاجة اللي انا هديها لك، انت ما بتتحكمش في اي حاجة. فهمتوا؟ فهمت الكيو قادر على ايه ومش قادر على ايه؟ بقى في احتياج للبيزنس في شركات اللي يبقى عندنا كونسيومر اول حاجة قادر يتحكم هو يريد من انه مكان بالظبط. تمام. اول حاجه هو يقول والله انا عاوز اريد المسج اللي موجوده في المكان الفلاني. تاني حاجه لو في كونسيومر جديد عمل جوين، فيكون قادر برضو يقرا الداتا اللي حصل لها اللي حصل لها ايه، اللي الكونسيومر الاولاني عمل لها قراها وعمل لها بروسيسنج. لا، لو في كونسيومر عمل جوين جديد، فيبقى قادر يعمل كونسيوم لنفس الداتا. تمام تمام. طبعا بتبقى المدة معينة، يعني مثلا ايه، مش مدة لا نهائية، لأن في الآخر السيرفيس دي بتبقى عبارة عن ايه، عن سيرفيس، عن سيرفيس سيرفيس شغالة فبتسيف الداتا لمدة معينة. تمام تمام. بس الكونسيبت ايه الأساسي، إنها بتسبورت الميكانيزم دي، بتسبورت الحاجة دي. يبقى أول حاجة قلنا لو عندنا سيرفيس ايه وسيرفيس بي، سيرفيس ايه كانت بتلسن على، مش هنقول كيو بقى خلاص، انسى انسى كلمة كيو دي، شيلها شيلها، لان الكيو ما بيسبورتش الحاجه دي. لو عندنا سيرفيس ايه بتكونسيوم، اللي احنا هنقول عليه بالنسبه لنا ايه، ايفنت. انا مش شايف، انا كنت المفروض اعمل زوم قبل ما اكبر الحاجه، بس خلاص عملت العكس. ايفنت ستريم. الايفنت ستريم او السيرفيس اللي هتعمل امبلمنتيشن الايفنت ستريم مختلفه جدا عن السيرفيس اللي بتعمل امبلمنتيشن للكيو. هل ممكن في سوفت وير بيكون بيسبورت الاثنين؟ اه عادي. بس انت لما بتقول انا بستخدم ايفنت ستريم، اعرف انه حاجه مختلفه جدا عن الكيو. زي ما قلنا، اللي ممكن سيرفيس ايه تلسن على الستريم ده. تمام تمام. تلسن، خد بالك، هي شغاله برضه بالمول بودي، هي دي البتاع، شغاله برضه بالمول موديل. انت عندك سيرفيس ايه قادر يلسن على ستريم معين، ويجي يقول والله انا عاوز اكونسيوم المسج اللي موجوده في المكان الفلاني. ممكن بعد وقت معين سيرفيس بي تلسن على نفس الايفنت ستريم، وهيجي لها نفس الداتا اللي اوريدي سيرفيس ايه عمل لها كونسيوم. تمام تمام. تبقى واحدة من الخصائص اللي لازم يسبورتها اي سوفت وير بيص... بي... بي... بيسبورت الايفنت ستريم، انه لازم يكون عنده ميكانيزم. هو ميكانيزم مهمة جدا. ثانية عشان اقول التعليق بتاعي.
نسيف الايفنتس دي. تمام. ايه نقدر نقول على ايه؟ لمدة معينة. مثلا ممكن نقول ايه؟ ماشي، يعني مش حاجة، مش حاجة اوبن. يعني اي سيرفيس هتقول لك انا بسبورت الايفنت ستريم، هي هتكون بطريقة ما قادرة تسبورت انها تسيف الستريم اوف داتا دي، لانها كده كده هي مصممة من الاول ان ممكن في كونسيومر يجوين للستريم ده في اي وقت ويعوز يعمل كونسيوم للداتا من جديد. حتى مش لازم كونسيومر جديد، ممكن نفس الكونسيومر يقول والله انا عاوز اكونسيوم الداتا اللي موجودة في لوكيشن معين تاني. فاهمين قصدي؟ فهي يعني هي ايه، بتشتغل بطريقة مختلفة جدا عن الكيو. تمام. تمام. فمين بقى يحدد امتى استخدم ايفنت ستريم، امتى استخدم كيو، امتى استخدم امتى استخدم بوينت تو بوينت كوميونيكيشن اللي هو بالنسبة لي الكيو، امتى استخدم ببلش سبسكرايبر باترن بس، امتى استخدم ببلش سبسكرايبر باترن مع كيو، امتى البيزنس. بصوا دي ضخمة جدا، معلش أنا نسيت أعمل زوم من قبل ما أضخمها. بس أنا ممكن أعمل حاجة، ممكن أعمل إيه عشان بس تبقى كل حاجة متناسقة. ماشي. ماشي. اتكلمنا عن الببلش عن السبسكرايبر، اتكلمنا بقى عن خصائص الايفنت ستريم وقلنا انها مختلفة جدا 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 عن الكيو. تمام. تمام. دي كانت الحاجة اللي انا عاوز اوضحها جدا. صدقني هتقرا مقالات، هتشوف فيديوهات، هتلاقيهم بيقول لك المقارنة بين كافكا، المقارنة بين كافكا ورابط ام كيو، المقارنة بين كافكا واس كيو اس. بس ما حدش المقارنة بين مش لازم كافكا، أي سيرفيس تانية بتسبورت الايفنت ستريم أو بشكل مني معمولة عشان الايفنت ستريم، أي مش هتلاقيه بيركز على النقطة الجوهرية، أو هتلاقيه بيركز على نقط تانية بس. أنا من وجهة نظري دي النقطة الجوهرية، ده اللو ليفل، ده ازاي السيرفيس دي تشتغل. طب هل معنى كلامك كده إن أنا ممكن عندي يبقى في سوفت وير إما يدعم الكيوز أو إما يدعم الايفنت ستريم بس؟ يعني مش ينفع يدعم الاثنين؟ لا عادي، في سوفت وير ممكن تلاقيه بيدعم الكيوز وبيدعم الايفنت ستريم وبيدعم الببلش اند سبسكرايبر باتلز. زي مثلا رابط ام كيو، رابط ام كيو اول لما ظهرت كانت بتدعم اللي هو بوينت تو بوينت كوميونيكيشن والببلش اند سبسكرايبر باتن، وهنشوف مثال عليها. وبعد لما ظهرت كافكا، كافكا كانت بشكل اساسي بتسبورت الايفنت ستريم وعلى سكيل عالي. بتوع رابط ام كيو بدأوا يسبورتوا برضو الايفنت ستريم مؤخرا او من كام سنة كده. تمام. تمام. طب مين يحدد انت تستخدم ايه؟ انت بقى لو شغال في تيم، انت مانجر، انت مسؤول عن تيم، انت ايا كان ديفلوبر هتستخدم تول معينة. فقبل ما تبص للتول، قبل ما تبص للتول دي تلاقي سؤال مهم الناس كده بيفعل عنها. يعني الناس دايما بتروح انا عاوز اقارن كافكا برابط ام كيو، انا عاوز استخدم حاجه في السوفت وير بتاعي، فاروح اقارن كافكا برابط ام كيو، اروح اقارن رابط ام كيو باس كيو اس، اروح اقارن. انت المفروض ما تخشش المقارنه دي دلوقتي، انت المفروض تاخد ستيب وتعمل المودلز دي بالنسبه لك في الاول كده، ترسم دايجرام تقول انا عاوز ايه في البيزنس بتاعي. والله الحاجه كانت هنا، خلاص اشوف ايه السوفت ويرز اللي بتدعم البوينت تو بوينت كوميونيكيشن واختار اسهلهم، مش لازم أنا اصعبهم. يعني انا عاوز البوينت تو بوينت كوميونيكيشن، اختار اس كيو اس بتاع اي دبليو اس لو احنا اوريدي بنستخدم اي دبليو اس. انا عاوز ببلش سبسكرايبر باترن وممكن استخدم رابط ام كيو. تمام. انا عاوز ببلش سبسكرايبر باترن اوريدي كنا بنستخدم ريديس ومش بنستخدمش حاجه تبع اي دبليو اس فهستخدم ريديس. انا عاوز استخدم الستريمز، مش لازم اروح لكافكا،
في اوبشنز تانية اسهل. لو انا اوريدي اللود عندي مش كبير، كافكا مش معموله عشان انها تسبورت الستريم بس، هي معموله عشان تستحمل لود عالي جدا جدا، وتريبليكيت الداتا على سيرفرز كتيره. يعني مش مجرد كمان اللي انت عاوز الستريمز الايفنت تسبورت الايفنت ستريم، فتروح لاكتر سوفت وير معقد وتستخدمه اللي هو كافكا. لا، انت هتلاقي في سيرفيسز كتيره بتسبورت الايفنت ستريم. فاهم قصدي؟ تروح لكافكا بقى، ده حوار مختلف. نيجي للمسج باترنز. نيجي اللي هي الايفنت ستريم. اول حاجه عندنا كونسبت اللي اسمه اللوج ده اعتبره عامل زي الداتابيس كده. الداتابيس بالنسبه للايفنت ستريم سيرفيسز. تمام، اللي هما بيسيفوا في المسج، ومن خلاله بتقدر ايه، وتقدر تقرا المسج دي. تمام. تمام. تاني حاجه بقول لك الكور الحاجه الاساسيه اللي لازم يكون مسبورتها. تمام. اول حاجه اللي هو لازم بيكون بيسيف الايفنت لمده معينه برضو. هي مش داتابيز، عشان الناس دايما بيقولوا على ايفنت ستريم على السوفت ويرز اللي بتسبورت الايفنت ستريم انها داتابيز. غلط. مش افضل وصف ليها. هي مش داتابيز. مش افضل حاجه ان انت تعتبرها كداتابيز. تمام. تمام. بيقول لك البروديوسر بيابين ده او بينسرت المسج في توبيك، والكونسيومر بيريد من التوبيك ده، وبيشتغلوا بالموديل، وبيستخدموا كونسبت اسمه الاوفست ده اعتبره زي اندكس كده. انا عاوز اقرا الداتا، المسج اللي الرقم بتاعها 1. انا عاوز اقرا المسج اللي الرقم بتاعها 5. تمام. تمام. زي ما قلت لك، تعالى بقى. شايف انت، انا ما اعرفش انت شايف الصورة ولا لا. اول حاجة، انت لو ملاحظ كونسيومر ايه لما بيروح والله بيقول له انا عاوز اريد من اوفست 2. تمام. في نفس الوقت في جروب بي في كونسيومر مختلف بيقول له انا عاوز اريد من اوفست 0. تمام. تمام. اتمنى الفكرة تكون واضحة ليكم، وشكرا لكم.